اليوم رح نعلمكم طريقة عمل شقق الكريم بدون زبدة وبدون دسم للرجيم. محل الزبدة رح نستعمل زيت نباتي كنية على 3/4 فنجان من زيت النباتي. مكونات هي كباية مي وكباية طحين، 3/4 فنجان قهوة زيت نباتي مثل ما قلتلكم، و4 بيضات. ورح نستعمل رشة من الملح ورشة من الفانيليا ونص ملعقة صغيرة نسكافيه أو قهوة فرنسية. طريقة التحضير: بنجيب وعاء بنحط فيه كباية المي و3/4 فنجان قهوة زيت نباتي ورشة من الملح، رشة من الفانيليا، ونص ملعقة نسكافيه مدوبة بشوية مي. هلا بنجيب الوعاء بنحطه على نار متوسطة وبنضلنا نحرك لحتى المي يبلش بالغليان. وبمجرد ما تغلي المي بنخفف النار. هلا بنضيف كمية الطحين فوق المزيج. نار خفيفة. هلا نبلش نحرك، ونضلنا نحرك حتى يختلط الطحين مع المي ويصير كتلة وحدة. هلا العجينة بعد الرطبة بنضلنا نحرك حتى تنشف معنا العجينة. مثل ما قلت لكم أعزائي، نار خفيفة. شايفين هلا النار عنا هون نار خفيفة. بنضلنا نحرك حتى تنشف العجينة كليا بالمي. هلا العجينة هون تقريبا عنا نشفت. رح نطفي النار، بناخد العجينة ونحطها على صينية. هلا العجينة بعد سخنة، فما بنقدر نحن نضيف البيض على العجينة. البيض ما بنقدر نضيفه على العجينة طالما العجينة بعد سخنة. لازم ننطر العجينة تبرد. لحتى نسرع بالتبريد أو بعملية التبريد رح نمد العجينة على الصينية بهالطريقة. العجينة بعدها سخنة، فإذا نحن عم نمدها حتى تبرد نسرع عملية التبريد. هي العجينة بدها تقريبا شي 5 دقايق إلى 10 دقايق لتبرد معنا. اوكي اعزائي، هلا العجينة بردت ورح نضيف عليها البيض بيضة بيضة. هذه أول بيضة، 4 بيضات قلنا رح ينضافوا بهالشكل بيضة بيضة. هلا بندور المكنة وبنخفق بالبيضة حتى تختفي كليا بالعجينة. وهلا مثلا تاني بيضة نفس الشي نخفقها حتى تختفي منيح تختلط بالعجينة. هيك بيضة نفس العملية مكررة. هلا رابع بيضة نخفقها، نضلنا نخفق فيها حتى يصير عندنا العجينة بهالشكل هيدا. ما شايفين هون عجينة ناجحة 100%. هلا رح نحضر الصينية. حطينا شوية الطحينة، نرجع نحط شوية الطحين فوق. طبعا حطيت بلزق العجينة. هلا بنجيب وعاء في مي، بنجيب ملعقتين، ملعقة كبيرة ملعقة صغيرة بنبلهم بالمي ونبلش نشيل من العجينة بهالشكل. ونحط على الصينية. شايفين معنا بالطريقة هاي.
هون ما عم بستعمل قطاط بالمرة، عملية كتير سهلة. نرجع منبل نفس الشيء الملعقتين بالمي، بنرجع بنشيل من العجينة بنحطها بالصينية. العجينة بعيدة عن التاني تقريبا شي 2 سنتي. هلا بنبل ملعقة بالمي من بعد ما خلصنا، وبنجرب نملس العجينة منه توقيتها. هلا رح نحطها بالفرن لمدة تقريبا بين 50 و 60 دقيقة على حرارة 180. موجودة الصينية من الفرن، وهيك النتيجة. لنحشي عجينة الشو بلزمنا كريم باتيسير. مكونات الكريم باتيسير: كبايتين حليب، بيضتين، وثلاث معالق كبار سكر. هون رح بلون على كاكاو، رح نضيف ملعقتين كبار كاكاو مذوبين بالمي، ونص ملعقة نسكافيه مذوبة بالمي، ورشة من الفانيليا. وبشيل حبة خفيقة بيضتين، أول بيضة والتانية. رح ضيف فوق منهم النسكافيه مذوبين بالمي، رشة من الفانيليا، وثلاث معالق كبار سكر. رح دور الخفاقة وبلش اخفقهم حتى يصيروا مزيج واحد. هلا رح جيب ملعقتين كبار نشا وذوبهم بالمي بهالطريقة حتى تسرع عملية تجمد الكريمة. بهالطريقة هيك بذوبوا. اوكي، رح نضيفهم بعد شوي على المزيج. هلا رح نحط على النار كبايتين حليب. اوكي، نبلش بالتحريك على نار متوسطة بهالطريقة. هلا رح اضيف فوق منهم البيض المخفوق مع السكر. رح حرك من الكعب، طبعا رح حرك منيح الكعب حتى ما يلزق بالطنجرة. برجع بضيف النشا وبكفي بالتحريك طبعا من الكعب اكتر شي لحتى ما يلزقوا بالطنجرة. رح نضيف فوق منهم هلا الكاكاو المذوب بمي، طبعا ملعقتين كبار كاكاو مذوبين بالمي. رح نضيفهم فوق المزيج وكفي بالخلط بهالطريقة هاي. اوكي، لحتى يصير معي عندي الكريمة جاهزة. وهذا الفوج الثاني اسم الله هلا طلعته من الفرن وكتير سخنين، منظرهم للشاي كتير حلو. وهون انا ضربت شوية شوكولا، وهلا رح ناخد حبة نقصها ونبلش نحشيها. شايفين هلا عم نقصها، هذه الحبة من قلبها ناشفة على الآخر. رح نحط فيها كريم باتيسير، نسكرها، رح نغطها بالشوكولا المندور. ورح اعمل نوعين، نوع رح احط له شوكولا ونوع تاني بدون شوكولا. حطينا حشوة كريم باتيسير، ورجعنا حطينا بقلبها شقفة من الموز، هذه اللي تنكهها وتعطيها طعمة طيبة.